زيارة كذلك مهمة وتاريخية لأن فيها تطور في موقف المملكة المتحدة من قضية الصحراء المغربية. اليوم البيان المشترك يأكد على أن بريطانيا كتعتبر خطة الحكم الذاتي اللي قدم المغرب في 2007 كالأساس الأكثر واقعية والأكثر قابلية للتطبيق والأكثر براغماتية، وبأنها من اليوم ستشتغل على أساس في المستوى الثنائي والإقليمي والدولي على أساس هذه الشراكة. هذا تطور مهم لأنه أولا بريطانيا هي عضو دائم في مجلس الأمن، وثانيا لأنها عضو في أصدقاء الأمين العام حول الصحراء اللي كتعرفوا هي فرنسا، إسبانيا، بريطانيا، المملكة المتحدة، الولايات المتحدة وروسيا. اليوم من فضل هذه الدينامية اللي طلق جلالة الملك محمد السادس حول هذا الملف، 4 من أصدقاء الأمين العام حول الصحراء انخرطوا في هذه الدينامية وكي يعبروا على دعمهم لمبادرة الحكم الذاتي: فرنسا، الولايات المتحدة، إسبانيا، واليوم المملكة المتحدة. وكذلك لأن المملكة المتحدة كان عندها دائما صوت مؤثر وصوت عنده مصداقية على المستوى الأوروبي، على المستوى الأممي، وعلى المستوى الدولي. هذا الموقف المملكة المتحدة عنده كذلك جوانب اقتصادية، بحيث أن وكالة المملكة المتحدة للتجارة والاستثمار اليوم غتولي تدرس كذلك إمكانية تمويل مشاريع استثمارية واقتصادية في الأقاليم الجنوبية للمملكة في منطقة الصحراء.